اللهم صل وسلم عليه سيدنا محمد عليه السلام. يا بسم الله نعلو الشيطان، يا ونعلو الشيطان واخزواه. هذا زمان كلها بهواه وكلها يلغي بلغاه. قاتلك التايكة انا بغيت راجل يكون عنده الفلوس بحال البنكة، نعيش معاه عيشة زوينة ونلبس غير الماركة، يلبس الجين ويضرب غير اديداس والنايكا. ما بغيتش نبقى عايشة في العروبية، بغيت نمشي لكازابلانكا باش نتمتع ونولد وليدات زوينين بحال الملايكة. وهي تقول لها امل ما بغيت طوموبيل، ما بغيت موال، بغيت راجل متواضع من بين هاد الرجال، شاد طريق الله خاطيه من التخربيق والهبال، ماشي داك النوع اللي كيدير الجال ويطيح السروال. واخا هاد النوع من الذكور قلال، ولكن انا بغيتو هكا باش نعيش مرتاحة البال. وهي تنوض لاله الباتول، ايوا البنات اش المعمول، الفلوس والثروة كتزول، انا بغيت راجل بعقلو ماشي مهبول، بغيتو على قد الكلمة ويبغي المعقول، يبغيني من قلبه ونمشيو نقراو الفاتحة عند العدول ونعيشو في سعادة، واخا نتغداو غير بالعدس ونتعشاو بالفول. ايوا جات لاله حليمة قالت ليهم انا بغيت راجل لاباس عليه وعنده طاكسي كريمة وعنده الورث وفيلا ماشي شي خربه قديمة، زوينة باردة وفيها الكليمه، يكون ميسور وشد بلاصتو في شي خديمه، نديرو خاتم صبعي ونحكم فيه بحال البهيمة. ايوا دابا جا الدور على حدهم، قالت ليهم هي الدنيا فانيه وراه حتى حاجة ما تدوم، بغيت راجل بسيط واخا يكون يبيع غير الحرور والثوم، يصلي صلاتو ما يسمع لا لعبد الحليم ولا لأم كلثوم، انا بغيت راجل يبغيني ماشي بالمشاعر، ماشي بالمشاريع مشغول ومهموم. هذا هو الرأي ديالي، واش كلامي مفهوم؟ ايوا وهي تجاوبهم لاله عبوش، يا هاد النسا بركة من الفشوش، انا الراجل اللي جاني ما نرفضوش، المهم يكون شاد في دينو واخا يكون فقير وما عندوش، واخا نعرف نعيش انا وهو غا في شي حوش، واخا غادي نتناقشو المهم ما نتفارقوش. قلت انا نوض نجمع الوقفة ولا نشوف الا كاين شي ما يتقضى، قلت شغل مصيبة. في حفظ الله ورعايته.